فوق ما ضايج وجتني عقوبه الزم واجب، النوب coaster مكسر يدعم لك. تعال اليوم اطلع الضوجه. هنا قلت له انزل لك، نزل، ضربته بالاخمس على راسه، قلت له انا الدنيا طالعه من عين، النوب تضربني. رحت تاخذ السيارة مالته، بعدين لحقته، ضربته طلقتين بالرجل، وقعته بالقاع، لان انا جبار عضلة، واحد يضوجني. وهنا حبيت اطلع ضوجتي بالعالم. وقف لك، منين جاي انت؟ يلا انت دقدق، اطلع الخاطر عائلتك، اطلع توكل، يلا اطلع توكل. ابو السيارة الحمراء اطبق على صف حبيبي. شو محمل فارغ ال body مالتك؟ يلا اطلع اطلع اطلع. لك هذا لوري مفخخ، لوري مفخخ، الحقه. وهنا أنا قررت اصعد بالسيارة والحق اللوري المفخخ قبل ما ينفجر على العالم. وهل راح الزمه لو لا؟ مثل ما تشوفون انطلقت بهاي الجيب 2022. واحد، اثنين، ثلاثة. هنا خفت لا ينفجر. مثل ما تشوفون قربت عليه هذا اللوري، مثل ما تشوفون، وهنا أنا وصلت مقابله، وفعلا قبل ما اقول له اطبق فجر نفسه، وطلعت سيارتين مفخخة تفجرت بالتقاطع. وهنا أنا نزلت وديت احداثيه سيدي، تمت المهمة بنجاح، ابو اللوري يتفجر وماكو اصابة.